أحلفك بالله أن ترسل هذه الرسالة إلى 10 على الأقل، أو أنت آثم إذا لم ترسلها إلى غيرك. لا تتوقف عندك فتكون سببا في ضياع الناس. ما هذا لا يجوز تأثيم الناس على مثل هذه الأمور. هذا اقرأ سورة قل يا أيها الكافرون 20 مرة في اليوم وستجد فتحا. أرسلها إلى 10، لا يجوز إرسالها إلى 10 بل ولا إلى 1، لأن هذا كذب على الله وكذب على رسوله.